ها وحده. يلا جمع راسك وقول لها شي حاجة عمر شي مرا ما سمعتها. واش بغيتي تبات في الزنقة؟ اش هاد القمر كنشوف قدامي؟ ها؟ تعرفني؟ لا، ولكن الجيل اللي عطاك الله خطف ليا العقل. هذا كلام الشعراء. شكرا. ومن بعد؟ كيفاش من بعد؟ كاين شي ما نقضيو. مالك كتمتم؟ هضر. انا كنت باغي غير حتى انا داكشي اللي كنت باغية. لا لا لا، ما فهمتيش ما فهمتيش. انت باين عليك مراة محترمه. حتى انت راجل محترم، ولا كان غرضك في شي حاجة حشمتي تقولها لي بالغوات ولا لي فودني. وعندك واحد الزهر كيهرس الحجر. الراجل عاد سافر اليوم وما غنشوفو من هنا شهرين. كي ما عندكش فلوس؟ شحال عندك؟ انا راه ماشي من دوك العائلات اللي كيطلبوا بزاف، نقدر كاع نتصرف معاك. اش بان لك؟ مولاتي، انت فهمتيني غلط. كنت ناوي الله يعاون الله يعاون. اجي فين غادي؟ مالك هربان؟ الله يعاون. مسكينه خارجه بحالي مطبره على راسها.